قاعد أحيي روح أحمد المظفر، وأحيي الدكتور صالح الصحن، وأحيي المقاتل الهمام في الساحة السينمائية الأستاذ صباح السراج، وأحيي عدنان الفضلي الذي على قصر المدة التي تولى بها المهمة الثقافية كان يقدم لنا هذه الرموز الكبيرة الحقيقة التي يفتخر بها العراق ونفتخر بها جميعا لأنها قريبة من ذاتنا. أنا الحقيقة اللي يعجبني بموفق راجي وبالأخت أسماء وبالجماعة عندهم هم يجون ينظمون القاعة ويوزعون الماء ويعطون الصور ويبثون الإعلام في كل مكان. هذه أحييهم باسم اتحاد الأدباء والكتاب في العراق، باسم المجلس المركزي وباسم المكتب التنفيذي باعتباري أني النائب الأول للأمين العام اتحاد الأدباء والكتاب. الحقيقة تعرفت على هذا الفنان الجهبذ عام 1997 في منزل المهندس كسرة والجاب في منطقة العامرية، وكانت احتفالية ليلة من ليالي العمر. أول ما شفته أنا عندي ذائقة وعندي سميع، يعني قلت هذا الرجل راح يكون عنده المستقبل المشرق في تاريخ الغناء العراقي. الحقيقة هو بداية كلش كبيرة، احنا ما يمكن بعضنا ما ننتبه له. منو ملحن طالب القرابلي اللي يسموه بليغ حمدي العراق؟ منو كاتب له؟ كاظم اسماعيل القاطع. يعني هذه القمم اللي رفعت قمة ثالثة في الأداء، والأستاذ محمد سامر بن سامر العزيزة الذي يحل ضيفا في اتحاد الأدباء والكتاب، نحييه ونعاهد أن يكون دائما هو مو ضيف وإنما نجم نجوم احتفالاتنا القادمة في الاحتفالات التي سيقيمها اتحاد الأدباء. شرفنا بهذه، والآن تشرفت أيضا بقمة أخرى والأستاذ مظفر الزكي. أنا قبل أسبوع في جريدة زمان كنا نتحدث عن المرحوم عمو زكي، يعني احنا مقصرين من هذا الرجال، احنا تعلمنا الكثير من المظفر وميسون ومن عمو زكي. احنا نريد منك هنا تسوي لنا ندوه في ملتقى الاذاعيين عنه، لان هذا الرجال قدم للعراق جيل جدا جدا من يعني حقيقه طفولتنا احنا من يعني عشناها من خلال برنامج عمو زكي ومن خلال مجلة سمير ومجلة السندباد، بس هاي كانت مصادر ثقافتنا الطفولية. أريد منك هنا أستاذ مظفر باسم اتحاد الأدباء أقول لك أيضا حتى نحيي ذكرى هذا الرجل الذي خدم الطفولة العراقية. مرة أخرى أشد على أيدي الأستاذ محمد السامر. حقيقة أنا شعرت بألم كبير وفي غصة في فؤادي عندما أرى أنه ايش قد مظلوم الفنان العراقي اللي عنده مثل يجي صوت وأن تكون أغانيه تضيع، هذا المخرج يضيعها وزوايا مكتبة الإذاعة تضيعها. لا يا أخي، نضع يدنا في يدك ونشد على هذه الموهبة الإبداعية الكبرى وتمنى لك طول العمر، لأن العراق هو حديقة المبدعين. شكرا. هو الآن العقل المفكر للمنطقة كلها وهو مستقبل كل العالم. ليش؟ لأن هذه المؤامرات والغزوات التي تصير، ليش؟ لأنه ما يردون العقل العراقي ولا الإبداع العراقي اللي راح يكون يغطي على كل المسائل الموجودة سواء في الخليج أو في غير الخليج، من أن تأخذ دورها في إنارة الضمير ووجدانية المواطن العربي بل والإنساني. شكرا جزيلا.